السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم وصفه شابه واقتصادية، وهي la purée تاع البطاطا مع اللحم تاع البقري مقلي بالزبده والتوابل. حاجة شابه وبنينه بزاف وتجي واجدة هكا في وقت قياسي، خاصة اللي خدامات ولا عندها صغار وتبغي دير حاجة دافيه ومعتبره. يلا نبداو على بركة الله. ومن هذا المنبر بغيت نقول رسالة لجدتي، جدتي الغالية، ربي يحفظك لينا ويطول في عمرك. توحشت حضنك وكلامك اللي دايما يطمن قلبي. مهما كبرت نبقى نشوفك أمي الثانية ونبع الحنان تاعي. نبغيك بزاف بزاف بزاف. وهنايا جبت طرف تاع اللحم 50 mille تاع هذا المستورد. ما تشوفوش زعما بلي يعني ندير اللحم وندير كروفات وندير، والله اللي يكونوا اقتصاديين. انا تاني خطرات ما نلحقش باش ندير اللحم وندير. الحمد لله، الله يخلف على السيد الرئيس اللي راه جايب لنا هذا اللحم 50 mille، ما دات ما ردت. ومع حنايا من ولادي ما ياكلوش بزاف اللحم، تما غير انا وراجلي اللي ناكلو اللحم، ما عندناش زعما يقدنا 50 mille اللحم تقدنا. même انت يا سيداتي 50 mille اللحم ديري بها غير البنه، ولا طحنيها ديريها كفته، زيدي معاها chapelure ولا زيدي معاها تولي زعما top. وهنا زدت له شوية ملح، les épices. درت راجلي هو اللي شغل شرط عليا les épices. هنايا درت شوية موطارد كانت عندي، جبت الثوم، قال لك رابينا فيه الثوم. تما هذه الوصفة تاع راجلي ماشي تاعي انا، باغي نشجع خلطها لهم وصاي. المهم كاين قلت لكم درت الثوم، جبت شوية les épices كانوا عندي spécial تاع اللحم، كانت باقيت لي شوية درتها، وشوية حرور، شوية كركم، غير شوية كركم ما تكتروش باش ما يطغى لكمش على اللحم. وانايا normalement درت لكم بلي غادي نقليه في الدهن، قليته لهم في الدهن. وراني دايرة البطاطا مليه تغلي باش ندير la purée. كرهنا من هذيك البطاطا مقلية كل يوم frites frites frites، ف préférيت ان نبدلو شوية، بدلت البطاطا باش تاكل معنا لينا. وكما راكم تشوفوا كملت رابيت الثوم، جبت هنايا مغرف تاع دهان درتها في المقلاة تذوب، وقهوتي يا عباد الله، قهوتي خاطر راني نبات قاعدة باش نرد علينا، ما راهيش تبغي ترضع لي ال biberon من التالي. وهنايا هيا تبغي ندير بالمغرف بال garfo وال étiquette والبيتيكيت، فقلت هيا انا غادي نقعد غير نكور. درتها direct بيديا هكا باش ندخل غاية les épices في اللحم. عجنته كنت منرفيه. وهنايا من خرجت رحت شريت صفايه كانت خاصتني، شريت هادو على حساب la couleur راهي تعجبني هادي، راني غادي نكمل كاع. شريت هادوك تاع القواطه تاع les épices خاطر ماما شتوها جات خملت لي، وشريت هادي la nappe جات خملت لي، قالت لي les épices مالهم نصهم راهم هكا، وانا قواطه راني شريتهم ما يقدوش في هذيك الصغار. وهنا يا سيداتي في الاخر نلمو كلش مع بعض، نقدموا العصيده سخونة وفوقها اللحم المحمر، والله غير ريحه يدوخ دوخ. وهكا حبيباتي تكون وصفتنا كملت، بسيطة وبنينة وتشهي، شهيتكم في الجنة. سمحوا لي اللحم ما راش غالي بزاف زعما باش ما نخلعش اللي راهم محرومين. ان شاء الله ربي يرزقكم كاع من بابه الواسع. ما تنساوش ديروا لي j'aime وتبارطاجوا الفيديو مع صحاباتكم، واللي اول مرة تشوف فيا حبيبتي لا تشوف قناتي باش توصلك الجديد ديري لي اشتراك. وكما راكم تشوفوا راهي جاية crémeuse شابه بزاف، درت فيها فرماج الدهان وطحنتها بال mixeur باش جات كيما هكا، جات كاع متناسقه ومتجانسه. واللحم راه طاب، درت لهم البيض مغلي معاه خاطر انا ولادي ما ياكلوش بروتين كاع مساكين، فاني نسي زعما ندخلها لهم هكا quelque part في اكلاتهم. الحمد لله اليوم عجبهم اللحم، toujours يبغوه على طريقة زوجي، انا مانيش عارف اش درت لهم. المهم كما راكم تشوفوا هذا حق سجودة وحق ميدو، درت لهم اللحم فوقه ودرت لهم نص نص حبه بيض، ولينا تاكل معايا من الطبسي تاعنا نبرد لها باش تاكل، وهي déjà كانت كاليه زعما كانت كاليه لاقطه. مع الحشيه كليت لاكطه، مش عارفه على ما تبغي ترضع لي biberon. تسمعوا فيها؟ Oui. وكما راكم تشوفوا، الى كل خطره يجي واحد بسلامته يقطع لي الفيديو، معليش. وهنايا قلت لكم الزوج تاعي ما يبغيش نخلط اللحم مع la purée، فدرت طبسي وحده وكلينا وشبعنا، وان شاء الله شهيتكم في الجنه، وربي يرزقكم الجنة كاع كما جيتو. المهم ديروا لنا اشتراك وكاسي تاع ليموناد، وتهلاو في رواحكم والسلام.